ما تقوليش ميثاق رياضي، خاطر احنا اخر ناس نجموا نحكيو على الحكاية هذه، خاطر عشنا معناتها برشا وضعيات في ال championnat نتاعنا. نحن توانسة معناها. مالا نحن جماعة كونغو؟ لا، في بالي نحن العرب، خاطر مازلنا في منطقه. لا، العرب، العرب لا لا، شو مش العرب برك، العالم. العرب. شو، لعبه كره القدم ماهيش خالية من التلاعب، وماهيش باش تكون معناها خاليه، على خاطر او نعطيك مثلا des exemples صاروا قبل. اشهر خمسة مباريات صار فيهم الشيء هذا: النمسا والمانيا معناها عام 82 صار نفس الشيء تقريبا، المكسيك وايطاليا 2002 زاد كيف كيف. برازيل نروفيج، برازيل نروفيج. برازيل نروفيج، الدنمارك والسويد، الجزائر وانغولا 2010. والفازه هذه معناتها اللي صارت، اللي خلت ردود افعال كبيره، الناس الكل تكلمت على الميثاق الرياضي، والناس تكلمت على كيفاش زعما لعبوا هكاك. انا نراو كونهم يعني عندهم شوية حق. من بعد باش نحبوا نحكيوها واحتفلوا ما احتفلوش وكذا، احنا خويا وصلنا رواحنا وما نلوموا كان انفسنا. عشت حاجة كيما هكا؟ عشت حاجة كيما انا، كي هو فما joueur. مناسبة باش تحكي لنا؟ ما حكيتلكش. شو، مناسبة باش تحكي لنا؟ فرصة صراحة ونحكيو وكذا، مش راهو معناتها. شو، لا تقول لنا الفتره، لا تقول لنا الفترة ولا الجمعيه، اما حكينا على ظروف كيف صارت. تخوفا من منافس اللي نجم معناتها يعمل لنا مشكل في معناها une phase تاع بلاي اوف واحد، يعني في المطلق، فهمتني؟ صارت هكا شوية كيما نحكيو معناها بلغه الاعين، ولا حتى مش بلغه الاعين، حتى قبل معناها المباراة فما صار فما تنسيق. حديث وتنسيق صحيح، لجنه، كنت لجنة نتاع تنسيق. لجنة عليا للتنسيق. نسقت وكونه معناها l'adversaire هذاك يلزمو يعني يبعد علينا معناتها مثنيه باش احنا حظوظنا تكون خير. وال adversaire اللي نلعبوا ضده يوم المباراة هذيك معناها كان فما لعب سلبي، معناها بكل صراحة نقولها، وهي مش حاجة باهيه، ولا قاعدين اليوم معناها نقولوا راهو هذاك هو وراهو عادي، ولا ماهوش عادي بطبيعة الحال، خاطر ضد التنافس قلت انت وضد الميثاق الرياضي. اما يا خويا يصير، اسمعني اسمعني، في الكورة ما فماش عاطفة راهو وخويا، واحنا عندنا مثل هو مش باهي برشا. فما اخلاق ولا؟ اخلاق يا اخي، نحن ولا صار سبان وصار مشاكل يا خويا. انا باش نترشح نقعد ندور في الكورة انا وياك وسمير نلعبوا في l'axe، ولا نطلع ناخذ risque ونقبل بونت ونقشع من المسابقه؟ خلينا نقولوها كيما هي. وحاجه اخرى، انا اللي رشحني شو مطلعني انا باش نجازف ونمركي وانا متفاهم مع الجماعة الاخرين، كل واحد خويا شاد بلاصته، دور الكره انت من هنا، دور الكره من غاد، ونترشحوا زوز وربي معنا الناس الكل.